أهلا وسهلا فيكم. معكم محمود زادة. درس اليوم سهل وبسيط، راح أحكي فيه عن طريقة عمل تأثير الماندلا أو التناظر في برنامج بروكرييت على الآيباد. نشرت عمل مشابه على الستوري في إنستغرام، وجاني كتير من الأسئلة عن كيفية عمل مثل هذا التأثير. الحقيقة الطريقة بسيطة جدا، خلينا نشوف سوا كيف. نبدأ كالعادة بملف جديد. يفضل لهذا النوع من التصميم أن يكون الملف مربع الشكل للحصول على تناظر أفضل، لذلك سنختار سكوير. سأغير لون الخلفية إلى الأسود من قائمة الطبقات. طبعا لكم حرية اختيار أي لون وليس بالضرورة اللون الأسود. الآن سنقوم بضبط بعض الإعدادات. من قائمة الأدوات أو Actions نختار Canvas الخيار الثاني. بعدها نقوم بتفعيل خاصية الدروينج جايد أو دليل الرسم، ثم نضغط على Edit Drawing Guide. لدينا مجموعة خيارات هنا. اليوم سنتحدث فقط عن الخيار الأخير، السيمتري أو التناظر. هنا يوجد العديد من الطرق الخاصة بالرسم التناظري. بشكل افتراضي سيظهر خط تناظر واحد. هذا يعني أن أي رسمة نقوم بها على اليمين أو على اليسار سيتم تكرارها تلقائيا على الجانب الآخر من هذا الخط لمرة واحدة. يعني إذا رسمت دائرة مثلا هنا، ستتكرر على الجانب الآخر لمرة واحدة. ولكن بالنسبة لتأثير الماندالا نحتاج إلى أكثر من تكرار أو تناظر وليس تكرار واحد. لزيادة عدد مرات التناظر نضغط على Options ثم نختار Radial، أظن بالعربي يسمى تناظر شعاعي. نتأكد هنا من تفعيل هذه الخيارات، الروتيشنال سيمتري والأسيستد دروينج. بشجعكم أن تقوموا بتجريب هاي الخيارات بشكل منفصل لتتعرفوا على خصائص كل واحدة منها. بالنسبة إلي اليوم سأقوم بتفعيل الاثنين معا. نضغط على موافق ونبدأ بالرسم. لنجرب رسم خطوط بسيطة في البداية. كما تلاحظون نحصل بشكل مباشر وبسهولة على رسم تكراري مميز. ولاحظوا أيضا كيف يتكرر أي شيء نرسمه بشكل دائري. لنجرب مع الخط العربي. مثل ما شايفين لا حدود للإبداع هنا. تستطيع عمل الكثير من التصاميم من خلال هذه الطريقة، لذلك بشجع الناس اللي ما بيعرفوها أنهم يجربوها ويشاركونا إبداعاتهم. وهي كانت هي الطريقة ببساطة. هذا الفيديو كان جواب للأسئلة التي وصلتني على انستغرام، لذلك أدعوكم لمتابعتي هناك إذا كنتم من محبين الخط العربي الرقمي والتصميم بشكل عام. بالنهاية بتمنى أنكم تشاركوا الفيديو إذا عجبكم. لا تنسوا أكيد اللايك والسبسكرايب. شكرا كتير للمشاهدة. كان معكم محمود زادة. بشوفكم بفيديو جديد قريبا إن شاء الله، وسلام.